بسم الله الرحمن الرحيم. حديثنا اليوم عن مراحل الزراعة في مزرعة التين الشوكي. ينقسم إلى 4 أجزاء بعيدا عن النواحي الفنية للزراعة وفوائد التين الشوكي، وإنما نوضح مراحل الزراعة للراغبين في زراعة التين الشوكي. الجزء الأول، نبدأ بنتيجة ما وصلنا إليه في مراحل سبقت حتى مرحلة الإثمار التي نشاهدها أمامنا الآن بعد 9 أعوام من الزراعة. نشاهد الآن ثمار كثيرة وكثيفة بعد مرور مراحل كثيرة من الزراعة والخدمة. أكرر، نشاهد الآن ثمار كثيرة وكثيفة بعد مرور مراحل كثيرة من الزراعة والخدمة. يمكنك المشاهدة معنا الآن على الثمار الكثيرة والكثيفة التي تحملها أشجار التين الشوكي كما تشاهد الآن. والآن سوف نبدأ في مشاهدة الجزء الثاني، كيف يتم تقطيع كتوف الزراعة الجيدة من شجر المزرعة القديمة. كما نشاهد الآن العمال وهي تعمل في تقطيع ووضع الكتوف بطريقة منظمة. شاهد هذا العامل وهو يحاول قطع كتف التين الشوكي الذي يحمل عددا من الألواح، ليساعد ذلك في إنتاج مبكر للتين الشوكي. شاهد كيف ينتقي الألواح الجيدة لتقطع. تكملة الجزء الثاني مع أخي رامي للشرح. السلام عليكم. ده فيديو بخصوص كتوف التين الشوكي. بسم الله ما شاء الله. ارفعهم كده يا مرش. ايوه الله ينور. طبعا التقطيع عشان بس الناس ايه، ده المفصل الطريقه دي كده، الطريقه كده، ودي نفس الطريقه اهي. وادي بسم الله ما شاء الله. خلاص يا مير. عشان الناس بس تشوف الشغل اهو. بسم الله ما شاء الله. كتوف على الزراعة جاهزة. ده الشغل بتاعنا. في الجزء الثالث أو المرحلة الثالثة سوف يوضح لكم أخي رامي كل ما ترغبون في معرفته من كمية الكتوف التي يحتاجها زراعة الفدان من التين الشوكي ونقل الكتوف إلى المزرعة الحديثة. تنورك روما.
مش هصورك وانت بتطلع يا عم حاتم. نهائي بالله عليك. ما بحبش الصور الدنمارك يا محاتم. لا صورني يا ريت اطلع على لا ما هو ما يصورش وعمك حاتم يعني بيناولني. ابقى من المجاهدين حتى في الشوط. الله ينور على الكتوف اللي معاك ده كرومه. وعليك يا باشا. ورينا شكله كده وهو مزرع كده. بيضرب من اقل حاجه. الله يبارك لك يا سيدي الماء. تسلم يا معلمي. تسلم يا كبير. روح انت عشان ما نحرجكش في الفيديو. اهو الحمد لله. الحمد لله. ده اساس الفيديو يا ابن عمك حاتم يا ابني. عشان هنبقى انا بنشيله قبل عشان ما احرجكش شيء. ها؟ الله ينور يا امير. ارفع بطل. ده طبعا شكل الكتوف على العربيه. العربيه دي بتزرع 5 فدان. مساحة التين قد ايه؟ مساحة التين رهيبة. بسم الله ما شاء الله. كنت متدلدل. لا عشان الهواء. شاهدتم جزء من المرحلة الرابعة أو الجزء الرابع والأخير الذي تتم فيه تجهيز المزرعة لزراعة كتوف التين الشوكي التي تم تقطيعها ونقلها من المزرعة القديمة إلى المزرعة الحديثة الجديدة، وتم تجهيز شبكة الري بالتنقيط أو الري بالرش. وفي هذا الجزء الأخير تم حفر الجور لزراعة كتوف التين الشوكي التي تم نقلها من المزرعة القديمة إلى المزرعة الحديثة، ويتم بذلك زراعة الكتوف على مسافة زراعة 3 متر في 4 متر، أي مسافة 3 متر بين الشجرة والأخرى ومسافة 4 متر بين الخط والآخر، وذلك في حالة الزراعة العادية.
أما في حالة الزراعة الكثيفة تكون مسافة الزراعة 2 متر في 3 متر، أي مسافة 2 متر بين الشجرة والأخرى ومسافة 3 متر بين الخط والآخر. وبذلك يكون عدد النباتات في الفدان 700 نبات أو شجرة تقريبا، وذلك في السنوات الأولى. وبعد كبر حجم الشجرة في هذه الحالة يتم إزالة نصف هذا العدد، أي تزال شجرة وتترك الأخرى، ويصبح عدد النباتات في الفدان 350 شجرة تقريبا. في المزارع الحديثة يتم العمل بنظام الري بالتنقيط أو الرش، وتوضع الأسمدة الأورجانيك المناسبة مع مياه الري على فترات وعلى 3 دفعات. توضع نصف كمية احتياج النبات من الأسمدة في شهر مارس، وربع الكمية في شهر إبريل، وربع الكمية الأخير في شهر مايو. أما احتياج النبات من الأسمدة العادية يحتاج إلى إضافة 2 مقطف سماد بلدي لكل نبات، ومن سماد سوبر فوسفات 1 كيلو جرام لكل نبات، ومن سلفات النشادر نصف كيلو جرام لكل نبات، ومن سلفات البوتاسيوم يحتاج من 150 إلى 300 جرام لكل نبات. أما في حالة استخدام الري بالتنقيط أو الرش، في هذه الحالة يضاف السماد المناسب الذي يساوي نفس الكمية السابقة، وتوزع على دفعات أثناء موسم النمو.